كنا حنايا كنا في concentration في تركيا، وكان chargé matériel كيحط لهم الحوايج باش كنتريني وكيحطهم في ال couloir فين كاينين حنايا، وما يبانوا لي الحوايج باش غادي نترينيو. وانا كنبقى نضحك مع رشيد البخاري ولا يعري، كنبقى نضحك معاهم ديما، كنبقى نخبي لهم كواري ولا. انا هزيت هذوك التونيات كاملين حطيتهم في البيت ديالي، خبيتهم حيت عرفت رشيد غادي يجي عندي انا. وفي رشيد جا عندي انايا بقى كيقلب البيت ما لقاهمش. شوية انا ناعس، هبطنا يلا غادي وصلت الوقيته ديال l'entraînement، انا كنلقى البوليس. صافي انا نعيط للبلعودي، قلت ليه بلعودي شنو كاين هكا هادو التونيات هادو، راني درت هاد المصيبة هذاك ماشيني ماشي. ما هو سبب مشاكل ياسين الصالحي مع مدربه يوسف فرتوت؟ ما هي العروض التي تلقاها ياسين وما مدى صحة خبر توقيعه للراك؟ ترقبوا حوار حصري مع ياسين الصالحي يوم السبت على le360.ma.